كمان يا رب املانا بالزيت، عذارى حكيمات بيتملوا للازمنه الاخيره. جابوا بمصابيح مع الاواني، دهنه طيبه تنسكب حتى طرف الثياب. هناك يأمر رب بالبركه حياه للابد. قولوا املاني بالروح، روح الحياه، روح الفرح، روح القيامه، روح القداسة، روح القوة. ملاني أنهار الروح تلمس كل مناطق محتاجة فينا، فأقف واستقبل من الرب. ارفع عينك من نفسك، استقبل من الرب. في نعمة، في احتضانات، في حياة، في حرية، في قوة، في قيامة، في قداسة، في انتصارات على حاجات ما كنتش تنتصر عليها قبل كده. هي بالنعمة، في كمال وقداسة، لأن هو قدوس، هو كامل، في رحب لأنه هو متسع، في فرح لأنه زيت الابتهاج انسكب عليه. تروني فتفرح قلوبكم، في عبور للبحر، هو تابوت العهد اللي بيعبر قدامك، هو عبر الموت لكي تعبر أنت. أيا كان ما تمر به، يرتب مائدة تجاه مضايقيك. كأسك دائما رهيب، خير ورحمة يتبعانك كل أيام الحياة في اسم رب يسوع. يقود خطواتك، يقود أيامك، يقود قراراتك، يقود ذهنك وعنيك، يقود روحك، يقود خدمتك، يملأ دعوتك زيت، يملأ أفكارك نعمة، ويملأ قلبك زيت جديد باسم رب يسوع. رب يطلق بركة على حياتك، على أسرتك، على شبابك، وعلى قراراتك في هذا الوقت. استقبل، أن هذا الزمن هو زمن شكر، زمن تسبيح، زمن كلمات ملوكية بتطلق المستقبل اللي جاي على حياتك، وبتفتح حياته عجائب. فاطلق بركة من بيت الرب، اطلق بركة، استقبل بركة من بيت الرب لصحتك، لأفكارك، لشبابك، لرؤيتك، لتقدمك في الأيام، لكل خلية في حياتك. استقبل بركة من عند الرب، استقبل نعمة من عند الرب، لأن في حضور الرب جمرات نزلة، نعمة نزلة في اسم الرب يسوع. اشعال ناري نازل، لأن الرب نار أكله، يضرب الدعوة. الذين اختارهم، الذين عرفهم، دعاكم، بيقيمك، بيعمل زقاق جديد، تشكيل جديد في إنائك، بيضرب زمن جديد باسم رب يسوع. استقبل ده من الرب في اسم يسوع. زيت زيت زيت، كعذارى حكيمات لا ينقطع الزيت من كوزك، ولا الشبع من كيسك باسم رب يسوع. استقبل ده من الرب. ايه؟ مفيش سقف، مفيش محدودية للدقيق وللزيت. الرب عايز يسكبه على حياتك. هتكمل الدعوة، هتكمل المشوار للانتصار، لبهاء. طول ما عينيك مرفوع على يسوع، ف كاتب العبرانيين قال تيقنا امورا افضل، في ثقه بامور افضل من جهتك. ثقي مع كاتب الكتاب المقدس من اجل امور افضل. ثقي، ثق، تيقنا امور افضل من جهتكم باسم رب يسوع. غيره رب الجنود تصنع هذا، غيره الرب تسكب عليك امور مفاجئه، غيره رب الجنود تفتح ابواب مفاجئه، غيره رب الجنود تغير وتحسم أمراض بطريقة مفاجئة، غيرة رب الجنود تعد الأمور حواليك، يمشيك في مع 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 مسيرة ملائكية في كل مواجهاتك. فلا تخاف، لا تخاف من مواجهة ناس، لا تخاف من مواجهة الرب، لا تخاف من مواجهة ضعفك. كان الرب معك فمن علينا. الذين عرفهم دعاهم، دعاهم مجدهم، بررهم، قدسهم. كان الرب معنا فمن علينا. لا تخاف في اسم رب يسوع. موكب نصرة، موكب غلبة في كل حين.
ارفع ايدك وقال كده انت تسير في موكب نصرة وغلبة في كل حين باسم رب يسوع. ابوابك تفتح، ابواب النعمة، ابواب القداسة، ابواب المجد، ابواب الحرية، وابواب الاستخدام. رب يطلق بركته، رب يطلق عينه، رب يطلق حضوره، رب يطلق عمود النار الحركة أمامك عكس الطبيعي. رب يشق لك الظلام، الليل مثل النهار يضيء، الليل يضيء حولك باسم رب. لا حيرة، حارب معايا، لا حيرة، ده زمن إيمان، زمن صلوات. لا حيرة في هذا الزمن، لا حيرة. عارفين دورنا إيه، عارفين إحنا موجودين هنا ليه، عارفين عشان مش عشان نستسلم للأحداث، عشان نخلق أحداث باسم رب يسوع. فلا دوران، لا حيرة، لا سكر ونوم. الذين ينامون بالليل بينام، والذين يسكرون بالليل يسكرون، أما نحن فلنصحى باسم رب يسوع. عارفين رجاء دعوتنا، عارفين وجودنا ووقفتنا، عارفين اللي فدانا من قبل تأسيس العالم واخترنا من قبل تأسيس العالم باسم رب يسوع. فاستأذنك مرة كمان، ارفع ايدك لو تحب، شق من فضلك، شق بإيمان كده، شق كل ستاير مغمي عينيك، شق كل ظلال رماها العدو والسياسة وأفكار البلد وظروف البلد وظروفك أنت الشخصية. شق من فضلك، خبرات سابقة فيها فشل، شق من فضلك، أي هزائم، أي كسرات، شقها باسم رب يسوع وأعبر وراء الرب. قول يا رب لا حاجز عن النور اللي في وجهك على حياتي باسم رب. أنا بخرج برا الخيمة، بخرج برا الآلم، بخرج برا الخبرة السابقة، وبتقدم لحاجة مختلفة وراك باسم رب يسوع. إلى النور، إلى الطريق، نور لسبيلي، سراج لرجلي باسم رب يسوع. اختراقات في الروح، اختراقات على حساب إبليس، اختراقات. صدق معي ربي عبرك لحظاتي، صدق معي ربي عبرك مراحل، بيعبرك أزمنة، بيعبرك القلوب الباردة بيشعلها هنا. لا تطفئ الروح، لا تطفئ الروح، لا تمنعوا التنبؤ باسم رب يسوع. رب يدرم روحك، رب يدرم صلواتك من جديد باسم رب يسوع. هللويا. ارتاح في الرب، ارتاحي في الرب، كل من الرب، إلي ارتاح وأكل من الرب. وصعد إلى الجبل دعوة جديدة، نزول من الجبل بدعوة جديدة باسم رب يسوع. أهمل معي، دعوة جديدة على حياتك، سلطان جديد على حياتك، شكل جديد لخدمتك، شكل جديد لاستخدامك باسم رب يسوع. لا خبرة باسم رب يسوع. هللويا. دعانا لكم مشابهين صورة ابنه، دعانا لكم مشابهين صورة ابنه، صورة يسوع باسم رب يسوع. عبور واختراقات باسم رب يسوع. تبقى كما كنت، كما أنت، كل خبرتك بتنقلك إلى مستوى أعلى، ما بتفضلش عندها،